السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم معايا من جديد في روتينات بين البيت والعمل. رايحين نحضروا اليوم بسس كما راكم تشوفوا في الصورة بالحليب والسمن. نحتاجوا زوج كيسان سميد، الاول يكون معمر والزوج يكون ناقص، تعمريه بمغرف ولا زوج مغارف تاع فرينه وتخلطي هاد النواشف مليح. تزيدي عليهم شوية ملعقة صغيرة تاع سكر وملعقه صغيرة تاع ملح، يعني على حسب الكمية اللي راكي باغية تحضريها. لا بغيتي تحضري كمية كبيرة ضاعفي المقادير. عندك نص كاس حليب هو اللي ديريه الاول وتشربيه هذاك السميد بهذاك الكاس تاع الحليب، ومن بعد ديري نص كاس تاع زيت، يعني يدام، يعني فيه شوية نصه مارغرين ونصها زيت، وتبسي هذاك وتلميه، يعني راح يتلملك بسهولة وما يغبنكش ويجي مبسس وشباب. تسقديه كما راك تشوفي على طريقه يعني اللي نعرفوها كاع، خبزه كما راك تشوفي. والتقطيع هنا اختياري، تبغي تقطعيه مربعات، تبغي تقطعيه مثلثات، تبغي يعني كل واحدة والتقطيع تاعها، يعني الشكل اللي تبغيه. هنا غادي يجيكم بسس بزاف ويجي يتفتت، يعني تخدمي وتحاولي عليه غير بشوية كما راكم تشوفوا في الصورة. انا خدمت كمية صغيرة، نتوما اللي بغيتو تخدموا هنايا ليدام تبغي تستعملي المارغرين العادية صول ولا لابيل ولا اللي موالفتها استعمليها شباب. استعملت السمن وخرج لي شباب، شوالا يجي يتفتت، يعني كي طيبيه غير تحاولي عليه وصاي. تبعي الوصفة نيشان وجربيها، رايح تخرج لك وتنجح لك 100%. مع السلامة.